السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ان شاء الله يا ربي. هذا النهار غنشارك معكم المسمن بالطريقة ديالي، المسمن العادي. عندي هنا الفينو، الدقيق ديال الفينو والدقيق الفارينه force. انا غادي ندير بحال بحال، قد قد كما كيقولوا، قد الفارينه قد ال force، نص هاك نص هاك. بسم الله على بركة الله. غادي نزيد الفينو، نخلطو هاد الشيء هكا. صافي، وغادي ندير فيه غير شوية ديال الملحة. صافي، ما ندير لا خميره لا والو، وندير واحد زوج مغارف ديال الخل بحال هكا. صافي، ونعجنو بالماء عادي. صافي الاخوات، كما قلت لكم انا دايرة غير الملحة وغادي نعجنو عادي بالماء. غادي نخلطوه هنا ونديرو في العجانه يتعجن ليه شوية وصافي، ونخليه هكا. راه يبقى لكم حتى في الليلة كاملة، تعجنوه في الليل تخليوه حتى الصباح زعما وتقرصوه، راه ما كيخص، ما فيهش ديك الخميره ولا كيبقى زوين. وكيجي بنين. صافي، غادي غير نخلطوه هكا، نجمعو نديرو كما قلت لكم في العجانه يتعجن شوية ونخليه هكاك على حساب واحد جوج سوايع ولا 3 السوايع كما قلت لكم، واخا حتى النهار كامل يطلق على خاطرو عاد ونقرصو. وهنا البنات راني عجنتو، ها هو كيجي هكايا. انا كنديرو شوية، ما كنديروش قاصح، كنديرو مرخوف. صافي، هكا غادي نخليه على حساب جوج سوايع 3 السوايع كما قلت لكم، واخا تعجنوه حتى في الليل وتخليوه حتى للصباح راه ما كيوقع له والو، لحقاش ما درتش فيها الخميره ديال الدار، عفوا سمحوا لي. الخميره ديال الدار يقدر تخسرو، بصح انا ما فيهش الخماره ديال الدار. دركي غادي نغطيه واحد بلاستيكه ونخليه هكايا. ايوا هنا البنات غادي نقرص المسمن ديالي من بعد ما خليته غير على حساب جوج سوايع وصافي، خليتوش بزاف. شوفوا كيجي تبارك الله. انا نزلته هنا في الارض البوطاجين. انا غنديرهم هكا مع كبار مع صغار متوسطين على حسب الطاجين ولا المقله اللي كاينه في الدار. صافي الاخوات، غنبقى هكا ان شاء الله حتى نكمل الكمية اللي عندي. هنا راني دهنت هذه بشوية ديال الزيت، وغادي نزيد ندهن هادو بالزيت ونخليه على حساب نص ساعة عاد ونسرحو ان شاء الله. وهنا البنات راني كملت، غادي نبدا نطيب مع كثرت درت الطاجين سخون ان شاء الله باش نبدا نطيب. بقى الحق مازال عاد هادو مازال ما سرحتهمش. هنا البنات راني ندير شوية ديال الزيت باش نرد المسمنه ديال الطيب ان شاء الله. وهنا البنات غير واحد شوية غادي نديرها هكا. صافي هذه راني قلعتها. وهنا الاخوات راه المسمن ديالي تبارك الله راه طايب، جا زوين، جا ما شاء الله. كحش شوية التليفون كيفاش يبان. والله الاخوات الا جا تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الداخل كيفاش جا، كما كيقولوا الورقة على ورقة. ودرت حتى شوية من هذا حتى هذا، شوفوا كي جا لداخل. وعاد درتو غير بالزربه مع الصهد هنا في الكوزينة. ايوا نتمناو خير ان شاء الله. هذا هو المسمن ديالي. انا خلطت، درت شوية كبير شي صغير، المهم هذا ما كان الاخوات. نتمنى يعجبكم فيديو وتعاونوني باللايكات ديالكم الزوينين والمشاهدة، واللي دخلت عندي جديدة دير لي اشتراك باش يوصلها كل جديد ان شاء الله يا ربي، والله يوفق الجميع. والسلام عليكم، فيديو جاي ان شاء الله يا ربي.